أستاذ فيصل، متى تعتبر الفترة اللي بدأ بها العراق بالفن الحديث؟ يعني من يا تاريخ نقدر نوثق، لأنه هي الحركة الفنية العراقية بدأت من تاريخ الرواد يمكن. هو الاعتماد على فهم معنى الحديث، يعني الفن الحديث. فمثلا احنا لو اعتبرنا الرواد الأوائل اللي هم عبد القادر الرسام والحاج محمد أبو جواد سليم، الحاج محمد سليم ومحمد صالح زكي وعاصم حافظ، اللي هم كانوا ضباط بالعصر العثماني، الدولة العثمانية، بس دارسين رسم وهندسة ولها علاقة بالرسم أيضا، وصاروا رسامين. يعني هم كانوا طبعا أبرزهم عبد القادر الرسام، بحيث هو سمى نفسه رسام. هذول بدأوا بالطريقة ما قبل الانطباعية بالرسم، يعني شوية أكاديمي، شوية يعني بيها شوية رومانتيكية بالحركة الفرشة، لكن الحداثة بمعناها اللي نعرفه بدأت بعد تأسيس معهد الفنون الجميلة اللي 1939، قسم الرسم والنحت، لأنه هو تأسس بال 36 بس للموسيقى كان فيه. لكن بعد ذهاب الأستاذ حق الشبلي والأستاذ فايق حسن إلى فرنسا، وأيضا أكرم شكري إلى بريطانيا، تأسس قسم الرسم. وحافظ الدروبي؟ حافظ الدروبي أيضا طبعا، بس هذول اللي اشتغلوا بالمعهد، اشتغلوا كأساتذة. يعني محمد الدروبي ما أتذكر اشتغل بالمعهد أو درس بالمعهد، يعني ما أتذكر، ما عندي فكرة. أكو عطا صبري، أكو فايق، أكو جواد، أكو آخرون. يعني ذاك الوقت بدأت طريقة الدراسة على الأسلوب الغربي. الأسلوب الغربي طبعا الأكاديمي، لكن بالحرب العالمية الثانية اجوا مجموعة من الجنود البولون مع كتيبة، يعني كتيبة بولونية مع الجيش البريطاني، وبيهم فنانين ضمن الكتيبة هاي، اكو فنانين بولون، فالتقوا بجواد الفايق وكانت عندهم لقاءات حلوة، وبدأوا أيضا يقدمون، كانوا متأثرين بجماعة الأنبياء الفرنسية، يعني بيربونار وجماعته، فبدأوا يقدمون تصور آخر للوحة اللي كانت متبعة داخل الرسم العراقي. أعتقد هاي النقلة أو هاي الانتباه من قبل البولون وتحريض الفنانين العراقيين اللي هم أساتذة بالمعهد إلى أن شوي يتحركون عن الأسلوب الأكاديمي والواقعي والكلاسيكي الاتباع، يعني سوت زحزحة للمفهوم العام للرسم العراقي، يعني دفعت شوية. فحسب ما يقولون طبعا، أنا أعتبر هاي هي النقطة الأساسية بموضوعة الحداثة، بما فيها الموقف الاجتماعي أيضا من الرسم، لأنهم هذول هم قالوا للفنانين العراقيين، طرحوا عليهم أسئلة: تحبون بلدكم؟ لأن هذول جنود جاي يحررون، يريدون يحررون بولونيا بمساعدة الحلفاء. فالعراقيين كانوا ذاك الوقت بوهيميين، الفنانين، يعني فنان بوهيمي كان يصور نفسه وما له علاقة مع السوالف السياسة والعذاب. فجاوبوهم قالوا لهم لا، فقالوا لهم إذا ما تحبون بلدكم ما تقدرون تسوون فن حقيقي إلى علاقة بالتربة مالتكم. يعني قالوا لهم العراقيين إذا أنتم ما تحبون بلدكم ما راح تسوون إنتاج. إذا ما عندك إحساس بأرضك، بمجتمعك، ببلدك، بناسك، أكيد ما راح تشتغل فن ينبع أو يمد بصلة للأرض اللي أنت عايش بها. يعني كعراقي
لازم تقدم شغلك كعراقي، مو تقدم شغلك كفرنسي أو كإنجليزي أو كإيطالي. هنا هي الإشكالية. فيعني كان عندهم تأثير فكري وتأثير أسلوبي، يعني شكلاني. يعني جواد رسم على طريقة الأنبياء، فايق حسن رسم على طريقة الأنبياء، بس هاي الفترة كانت قصيرة قياسا، يعني إذا حسبناها تأثير حقيقي على الرسم أو على الفنانين العراقيين كانت قصيرة جدا، بحيث ما استمروا لا فايق ولا جواد بالأسلوب هذا، إنما صارت منهم، اعتبرت مرحلة من مراحل اللي مروا بها، نقلة إلى غير حدث. لأن بعد الحرب العالمية الثانية من انتهت، انفتحت آفاق جديدة، وبدأوا العراقيين أيضا يخرجون من القوقعة اللي، وكانت أيضا الحروب ما تخليهم يتحركون، فبدأت صارت حركة، وصارت روحة جاية، وسفر إلى الخارج، سفر إلى البلدان الأخرى، صارت معارض أيضا. فاتصلوا بالهذا، وبدأوا أيضا بنفس الوقت بذيك الفترة يكتشفون تراثهم. جواد مثلا بشكل خاص كان يشتغل بالمتحف القديم، يعني كان يرمم الآثار، وكان يصلح القطع الأثرية السومرية، البابلية، الآشورية. بدأ يكتشف خصائص جمالية مختلفة مغايرة لما تعلمها بأوروبا، فبدأ يدخل هاي الأشياء بعمله، خاصة ابتداء من 1944 سوري، عندما سوى قطعة البناء اللي هي أشهر عمل بمحاولة، أو أول عمل بمحاولة الجواد لأن يكون فنان من أرض بلاد ما بين النهرين. وهل تعتبر يعني جواد يعني هو الأب الروحي للفنانين الرواد التشكيليين؟ لأنه هو قام بدأ يجسد يعني عناصر العراقية باللوحة بأعماله، فأكيد الطلبة يتأثرون بهذا الشيء، فبدأوا يحاولون يفتشون على هاي العناصر بالمشهد العراقي ويخلوها بلوحاتهم. طبعا بهاي الفترة ظهرت الأحزاب، ولادة الأحزاب السياسية والقومية وحتى الدينية، يعني كانت كلها أحزاب سرية، وبدأ الوعي يشتغل يعني بهاي. هل كان اكو سوق في ذاك الوقت لهاي الأعمال ولا كانت؟ والله هي السوق عموما الناس يعني الطبقة الوسطى العراقية اللي نشأت بعد الدولة العراقية الحديثة اللي تأسست 1921، ظهرت عوائل يعني شوية مثل ما يقولون مطلعة، عندها اهتمام بالثقافة، عندها اهتمام بالفنون، يعني تقتني بعض الأعمال. بس الفنان، الشيء زين بالفنان العراقي هو موظف، يعني هو عنده راتب شهري يدرس، أما أستاذ بالمعهد أو في إحدى الثانويات أو المعاهد الفنية. يعني مثلا فايق جواد كان يدرس في أكثر من مكان. الفايق عنده المعهد في القلعة مالته الأساسية، ويعني الراتب مالهم كان يكفيهم، يعني ما كانوا يحسون بحاجة مثلا للمادة بالشكل اللي يعني بس هذا يحسها فنان ما عنده وظيفة يعني. فالسوق ما كانت كلش، بس اكو يعني ناس تشتري، يعني هذول اصحاب المجاميع القديمة، بيت الدفتري، بيت الشادرشي، بيت فلان فلان، الخضيري، ما ادري منو، البتشاري، الشلبي، هاي البيوت كانت تشتري يعني لوحات بس بالمعارض مثلا مثل الحكومة أيضا بالمناسبة العراقية كانت أيضا الوزارات، حتى قسم السفارات، يعني اللي اكو سفراء شوية واعين عندهم اهتمام بالثقافة،
هم كانوا يعني يسوون لينك ويا الفنانين، يزورون بيوتهم، يختارون بيوت لوحات. مثلا اتذكر انا مثلا الاستاذ حافظ رفعت الشادرتي يقول انا كنت اروح البيت فايق، اروح البيت جواد واختار الاعمال اللي تعجبني واشتريها منهم، واشتريها بالاقساط. يعني امكانياته مو ذيك الامكانيات، يعني هو كان يعتمد على نفسه مو على فلوسه هو، فياخذ راتبه فقط كمهندس معماري، وكان يعطيهم بالاقساط يعني. وهم قسم احيانا يودوا له لين يعرفوا يهتم بهاي السوالف، او يودوا له البيوتات اللي لها علاقه بهذا. السوق ضيق، يعني مو سوق مثل ما نعرفه هنا باوروبا. ايوه كان قبل يعني الحاجه كانت كل شيء هو حتى مقنن. الفن بيني وبينك كان الى حد ما مو كلش محبب، فيش نعم. البيئه بس الطارده. الجاليري يلعب دور يعني يعني ازدياد الوعي والثقافه عند يعني المتلقي المواطن العادي عمنا. فهل كانت يعني اكو يعني جاليريات خلينا نقول تساعد على هذا الشيء، او ما مدى تاثير الجاليري على المواطن بالعراق اذا تريد نقول الجاليري تأسس أول جاليري أعتقد بال 66 65، جاليري للأستاذ رفعت الشادرتي وجاليري آخر لمحمد مكير. الاثنين هم تأسسوا، وأيضا انغلقوا يعني ما استمروا. الجاليري الثاني اللي تأسس كجاليري برايفت يعني خاص هو جاليري الثلاثة من ضياء العزاوي وإسماعيل فتاح واتحاد كريم. الجاليري الثاني اللي تأسس بالعراق وبغداد بالذات هو جاليري الأربعة اللي أسسناه المرحوم عزيز النايب وزهير النعيمي، والمرحوم كذلك محمد الشيخلي وفيصل العيبي. بس بالبصرة أنا أتذكر بالستينات كان عندنا جاليري، وكانوا فنانين الخليج مثلا معظمهم أتذكر منهم خليفة القطامي كان ماكو بالكويت جاليري، اكو بالبصرة جاليري، فكانوا يعرضون عندنا بالبصرة. هذا أيضا بالستينات كان موجود. بس هل هناك جاليريات بغير مكان بالموصل مثلا أو بالكردستان سليمانية بأربيل؟ ما أعتقد. والجاليريات اللي طلعت بعدين جاليريات عفوا بعد السبعينات يعني اللي طلعت في بغداد. الآن أكو جاليريات بس هي على عدد أصابع اليد مو أكثر. وأيضا تفتقر للحرفية العالية، ما يسمى بسوق أو اقتصاد الفن من خلال الجاليري ماكو نظام داخلي إلى بحيث يقدر الفنان يجي مثلا يعرف شروط العرض وش قد إلي وش قد إلك. هاي يصير شفافية عموما يعني ما عندنا كونتراكت وعقود يعني ما بعد هسه بدت فرايد. أنا شفت بروجرام هنا في بريطانيا يبحثون عن لوحة فكل شيء يوثقوه. يعني في 1830 صاحب العمل يعني باع العمل وكان قبله من اللي مقتنيه ومين جابه وشنو اشترى والاوثنتسيتي يعني مالته. فهاي مشكلة احنا نحتاج نفتقر لهذا الشيء طبعا. زين اين تجد يعني سوق الفن خلينا نسميه يعني بالعراق يعني والمنطقة؟ اعتقد بغداد والبصرة الان بدت يعني اذا نقدر نقول يعني بغداد والبصرة. ما اعرف كردستان اعتقد اكو ايضا باربيل والسليمانية هم اكو جاليريات ويبدو بها نشاط يعني اكو حركة. بس شقد يعني حركة السوق تساعد على استمرارها ما أعرف، ما عندي فكرة. جوز هسه بعد الاستقرار إذا صارت إمكانية أن العراق يستقر ويقعد ويتشمر الزراعة العراقي ويبني بلده، جوز
لأنه إحنا عندنا تاريخ زين بالحركة الفنية، وعندنا فنانين وعندنا فن جاد يستحق التسويق، ويستحق أيضا الانتباه إليه، ويستحق أيضا الاحتفاظ به والتمتع به. نعم. زين، هل تعتبر الدراسة الأكاديمية في العراق حاليا بالمستوى المطلوب؟ يعني حسب، ما أقدر أقول لك لأن ما مطلع، بس أعتقد لأنه دا أشوف أكو فنانين دا يطلعون شباب مذهلين يعني، وهذا يشرح يعني. أنا بالنسبة لي كلش مسرور وسعيد إن أشوف فنانين شباب بهذا المستوى وبهذا الوعي وبهذا الحماس وبهذا الزخم. يعني معارض بغداد يوميا ينفتح معرض، يوميا جاليري، يوميا نشاط فني بالجمعية، بالمدري وين، بالجاليريات هاي الخاصة، بالكومبيتيان، بالمركز الفنون، بقاعة الوزارة مالت الثقافة، اكو دائما اكو حركة، وهذا فشي زين. اعتقد يعني الوضع يبشر بخير، واعتقد ايضا الاكاديمية الان بعد قامت تدرس، او مو بس اخذت تقدم طلبة لدراسات الدكتوراه والماجستير بالتاريخ الفن مع نقد الفني بفلسفة الفن، وهاي سابقا ما كانت موجودة. احنا بأيامنا بس نخلص نتعلم رسم ونروح كل واحد على خرج مثل ما يقولون، يحطوا معلم مدرسة أو أستاذ ثانوية وخلاص. هسه اكو بحوث نظرية بالمعهد وبالأكاديمية، هذا في شيء أيضا. زين، أين تجد الفن العراقي من خريطة الدول العربية وبعدين العالم؟ والله الفن العراقي قلت لك متقدم، والفنان العراقي باحث جاد ويهمه جدا يعني يعبر عن نفسه بشكل حقيقي يعني. طبعا اكو سوق واكو فن، وهاي صراع بين الفن والتجارة مشكلة كبيرة يعني، وما يخلص منها حتى مايكل وما بيقدر يخلص منها. فالحاجة حاجة الفنان يضطر أحيانا يسوي أشياء يكلف بها يعني، مو من طالعة من عنده يعني. تاريخ الفن قدامك تشوف بالمتاحف صور الملوك والتجار والملائكة والأنبياء، كل هاي مو من شغل الفنان الخاص أو من خلال الأفكار الخاصة، وإنما توصيات وناس يريدون منا هذا الشيء فيسوي لهم، لكن أيضا بفن وبشخصية وبما يسمى مواكبة الزمن اللي هو فيه، بمعاصرة للفترة اللي يشتغل عليها. بس القصة بالنسبة للفن العراقي يعني هم ما يقدر يتخلص من الجانبين، شو يسمونه متطلبات السوق، وأيضا اهتماماته وبحوثه الجمالية والفكرية داخل اللوحة. فأعتقد السنين موجودات، والفن العراقي يعني حسب سؤالك أعتقد متقدم قياسا للمنطقة. يعني الفن العراقي تقدر تشوفه بأي مكان تروح به، تقدر تقول هذا فنان عراقي، أو هذا دارس بالمعهد العراقي أو بأكاديمية الفنون العراقية. يعني تحس ملامح التأثير واضح يعني، أكثر من ما مثلا فنان دارس بمصر أو بسوريا ورايح مثلا مكان آخر جوز متأثر بالأستاذة السوري أو المصري، بس مو الروحية المصرية أو الروحية السورية. بالعراق لا تحسه موجودة الروحية، الفقار، الملامح الفقار، الشخص، تحسه ماخذها من هذول الاثنين قطبي الرحى، فايق حسن وجواد سليم بشكل عام. وطبعا دخلوا أيضا فنانين آخرين على الخط، رافع الناصري، ضياء العدساوي، الجماعي، آخرون، وأغنوا أيضا المشهد بفنونهم. إسماعيل فتاح، طبعا محمد غني حكمت، هذول مهمين جدا، ماهر الدين، هذول لعبوا دور أيضا في تحديث ودفع الحركة الفنية للأمام بشكل
شنو اللي ينقص الفنان العراقي برأيك يعني؟ السوق. لأنه إحنا ما عندنا تقاليد ونعيش على الكولكترية، يعني أكثر ما نعيش على المجتمع العراقي ككل. يعني ما عندنا مثلا بإيطاليا مثلا تروح القصاب تشوف معلق لوحة. نعم. قصاب معلق له لوحة حتى لو كانت كنيسة يعني، بس لوحة أصلية مرسومة يعني. حلاق ذا سيم يعني، تشوف يعني معلق له لوحة. هاي بإيطاليا أنا شفتها بعيني يعني. بفرنسا إلى حد ما أكو بعض الأماكن المطاعم هذا بيها أعمال فنية، فنادق. بس عندنا لا. هي صارت بالسبعينات فترة حلوة، وحتى الحكومة بوقتها بدأت تقتني أعمال للسفارات، لمؤسسات الدولة، للوزارات. بس هم بعد الحروب مال هذا الأرعن صدام حسين بالكويت وبإيران خرب الأورطة كلها، وخرب ولاصة على روحه وعلى العراقيين وعلى الفن العراقي والثقافة والمنطقة كلها. طبعا. والمشكلة صار شلون اللي صارت بالقرن الثامن عشر بأوروبا صار الرسم الديني اللي كنائسي اللي هو موجود هسه بالمتاحف. فشفت البريطانيين ابدا يعني ما يهتموا له جدا، يعني يطلعون قبل مثل ما يقولون. هو بيفن بس بتاثير ديني واضح وكذا، وكله جاء عن طريق الكوميشن مثل ما ذكرت، يعني طلبات طبعا. ونفس الشيء صارت بالثمانينات طلبات سياسيه ودخلت السياسه بالفن طبعا، وبعدين حتى الدين يدخل بالفن او السياسه تدخل بالفن. شنو تاثيرها هذه على الفنان؟ والله أنا أشوفها زينة شخصيا، يعني الأيديولوجيا إذا دخلت، بس إذا دخلت عند فنان زين يعني، مو أي فنان. السياسة أو الأيديولوجيا أو العقيدة يعني لو مال كنيسة نقدر نشوف جدارية السيستين مال مايكل أنجلو، أو هاي الأعمال العظيمة من رافائيل، أو الجوكندا، أو البشارة مالت ليوناردو دافنشي، مريم العذراء. ما نقدر نشوف. هم كانوا غير مؤمنين أحيانا. جيوتو الفنان العظيم هذا بالعصر النهضة، إذا ما الكنيسة ما نقدر ما راح نشوف ولا عمل من أعماله. فهاي نعمة بالنسبة للفن. أو أيضا السياسة، يعني السياسة أنتجت فنها أيضا، بس تعتمد يعني جورنيك عمل سياسي. نصب الحرية مال جواد سليم عمل سياسي. يتناول هذا الشيء قد هو مستوعب الفكرة، يعني مو وات ولا شله وعبر، يدرسها زين يتم مقدمة. يعني مثلا أجيب لك مثال الفن السوفيتي الاشتراكي. هذا ما أنتج فن حقيقي بسبب الإجبار، يعني ما خلوا الفنان ياخذ راحته. بينما الكنيسة متى ما تدخلت بشغل الفنان إلا بشغلتين: ألوان مريم العذراء أحمر وزرق الأسود، لأنه هاي رموز لهم بالنسبة للمريم العذراء. الباقي لا. يعني الوحيد اللي دخلوا بشغله مايكل أنجلو لما سوى السيستين ماله، لأنه سوى آدم وحواء عرايا. الكرادلة زعلوا وما قبلوا شلون يصير، بتذكر القصة. فقال لهم قولوا لي وصفوا لي ملابس حواء وآدم حتى أرسمهم. سكتوا وش يسووا له؟ هم ما عندهم فكرة بالموضوع. فهاي مثلا تدخل الكنيسة بهذا. أيضا القصة الإنجيلية لازم تكون موجودة من المهد إلى الصلب. هاي لازم تكون، بس الفنان أخذ راحته بيها. أنتج الكثير هم هم اللي وضعوا قواعد يعني القواعد التسعة، وما يسمى النسب الذهبية والألوان هاي قديمة الذهبية من أيام اليونان يعني. بس هم بيني وبينك رعوا الفن. الفن انتعش داخل الكنيسة يعني، مو خارج الكنيسة. بعدين بعصر النهضة طلعت طبقة التجار
والقادة العسكريين والسياسيين هذول أيضا مثقفين كانوا. هنا عائلة ميديتشي مثلا، هذول عائلة يعني رعاة الفن عصر النهضة انبنى على أكتافهم. لو ما هاي العائلة يمكن ما نشوف هاي الأعمال الهائلة الرائعة. هل ينقصنا دول الكولكترية اللي احنا نسميهم المقتنين؟ يعني هذول تعتبرهم يعني حالة إيجابية للفنان أم؟ طبعا يعني قلت لك لو ما هم احنا ما نشوف هاي الاشياء يعني لو ما واحد اسمه جوكندا نقدر نشوف الموناليزا؟ ما نقدر نشوف. هو وصى مرته هاي يريد يرسمها ها وانطاها ليوناردو دافنشي ترسم. اذا ما لو ما موصي جزء ما نشوفه. واضحه. يعني هاي ترى احنا علينا ننتبه للفن ايضا سلعه، مو بس عبقريه وخيال واوهام. الفن صنعه، حرفه، لازم تلقى لها سوق، تلقى لها يعني هسه الفنانين يسوون معارض ويحطون اسعار. نعم. حالهم حال السيارات والقنفات والملابس والأحذية حشاكم سلعة لازم تنباع، يعني عندها سعر. فإذا ما تنباع يقدس يصير فساد. العرض والطلب يلعب دور حتى داخل الفن، فلازم تكون هناك طلب بس حتى العرض يكون واسع. ما تشوف يعني لا تبرز اكو مشكلة انه اذا صار الفن تجاري بحت يخرج عن يعني الكواليتي، يعني الفن احيانا يحتاج برسالة، خلينا نقول بهذا المعنى. بس اذا يصير كله كوميشن ويصير كله تجاري ويصير كله، فكانما في فنان في كولكتر يشترون الاسم قبل اللوحة ويزيد السعر. هذا يصير تأثير بعدين بالنوع العمل، يصير تأثير بنوع يعني إنجاز الفنان. هاي تعتمد على الفنان عزيزي مسكينة. الفنان هو شغلته ايش قد يخضع للمادة، ايش قد يخضع لصاحب الاوردر مال الفن، ايش قد. هاي تعتمد على الكاركتر مال الفنان، تعتمد على يعني نجيب لك ريفيرا المكسيكي دييغو ريفيرا، هذا سوى جدارية لشركة فورد ورسم بها لينين. نعم. انطول فلوس، بس شركة فورد كابيتاليزم وامبرياليزم فقالوا له احنا هاي لوحة عظيمة ورائعة بس هاي صورة بورتريت وتمسحها. قالوا ما مسحها. قالوا له احنا ما راح نحتفظ بها نهدمها. قالوا تهدموها، ما هدموها بس انا ما امسح صورة لينين من عملي يعني. انتوا تريدوا تهدموها up to you وما تهدموها بعدين. وراحت بس رسم لهم اخرى بدون لينين يعني اقوى. تروح الميشيغان تمر على شركة فورد تشوف هاي الجدار الهائلة مالت ريفيرا بس بدون لينين، بس موضوعها بس على العمال وعلى الصناعة وعلى هو هذا الموضوع ماله يعني نقدر نوصل رسالة للفنان العراقي انه حتى لو انت يعني تتأثر بتأثير السوق والطلب والعرض وكذا، انه اهم شيء ما تترك احساسك انه. طبعا هو اجيب لك مثال اخر، مو بس يعني مثلا جواد سليم يحب عبد الكريم قاسم. نعم. يعني لورنا تقول كان خال صورته بالبيت ويانا عندنا صورة عبد الكريم، ووصى رفعت ان يسوي نصب الثورة هاي مال ساحة التحرير، وهواية قاموا ينافقون بما فيهم خالد الرحال، وقاموا يوشوشون بآذان الحول عبد الكريم قاسم وهذا ما مسوي صوتك بالنصب وما ادري شنو. جواد ما سوى عبد الكريم قاسم، هو يحبه يعني، واعتقد مؤمن بالحركة الضباط اللي صارت رغم انه
علاقة جواد بالعائلة المالكة زينة ذاك الوقت، يعني كانوا هم رعاة الفن ذاك الوقت. فهاي يعني هاي الفنان لازم تعتبر مثل ما يقولون قاعدة، مبدأ من المبادئ، ما يقدر يسوي شيء يعني إلا إذا يجيب له واحد صورة ميت يقول له ارسم لي إياها، لأن هذا الميت ما موجود قدامه، مضطر يعني ماكو موديل، فيرسمه على فوتو أو على وصف معين أصور. ولهذا الفن هو بيني وبينك يعني لازم نفرق بين الفن التجاري والفن. الفن للسوق بالمعنى الرخيص يعني تشيب، اكو فن ببحث جمالي وببحث اجتماعي وببحث فكري وببحث تقني حرفي مهني، هذا الشيء يختلف. اكو رسامين عظماء كبار تجاريين يخبلون يعني تنتهي قدام شغلهم، بس هذا ما مقدم الحركة الفنية للأمام. هنا في بريطانيا كانوا يعني أنا شفتها بالمزادات من أروح، فدائما كنت أشوف لوحات، هي مو لوحات، هي طبع يصير بالطبع الحجري الفيكتوري ملون، ليثوغراف، ليثوغراف، ومحطوط على فتيتشي يعني يسموه كاربورد اللي هو مقوى، ويخلوه بالبيوت. فسألت واحد يتلاقى يقول لي هاي العوائل اللي ما تتمكن تشتري اللوحة ولكن تريد لوحة كواليتي يعني شيء عالي المستوى وتخليها. أنا لاحظت بها هذه حتى بها في التثقيف يعني إذا واحد عنده أطفال أو كذا، أو التثقيف والجو العام اللي موجود بالبيت. طبعا والفن الجرافيك مثلا هو هذا تقريبا طلع وتم الانتباه إليه وإنتاجه، لأنه إلك حق تطبع مثلا 100 نسخة من العمل الواحد، وهذا ينباع بأسعار أرخص من السعر الأصلي طبعا. فأنت بهالحالة وسعت دائرة الوعي الفني والجمالي عند 100 عائلة، وإذا أنت طابع مثلا 10 أعمال صاروا 1000 عائلة وهكذا. فطبعا تلعب دور هاي. نعم. طبعا بفائدة كبيرة. الفن الجرافيك هو هذا هدفه، أنه ينتشر بين الناس. هي اللوحة شنو الأصلية؟ هي ليش صارت هسه متاحف؟ لأن قامت تنحصر ببيوت وما حد يشوفها غير العائلة هاي وولد عمه وبن خاله، وما حد يدري بيها بعد تختفي. تدري كم لوحة من أعمال فايق ومن جواد مدفونة بالبيوت البغدادية السابقة اللي كانت تشتري ما نعرفها ولا مصورة ولا نعرف عنها إيش، لأن أكو أرشيف مدفون ما حد يعرفه، مثل آثارنا العراقية القديمة. احنا ما يمكن 5% من الآثار الموجودة بالعراق مكتشفة، تدري؟ نعم. أكثر من 10,000 موقع أثري مدفون، مثل النفط مكتشفين نفط وسادين الكاك، لأن ما عندهم إمكانية طبعا يستخرجوه أو يصدروه أو يسوقوه. بالفن نفس الشيء. يعني أنا أتذكر أكو لوحات شايفها مثلا بالصحافة من أيام العهد الملكي، كانت تكون مجلة اسمها أهل النفط، العهد الملكي سموها بعدين العاملون بالنفط بعد ثورة تموز. هاي كانت تنشر أخبار المعارض العراقية والفنانين فايق حسن وجواد وحافظ دروبي وعطا صبري والآخرين، تنشر صورهم بالألوان، صفحتين داخلية مال المجلة بالنص وبالألوان. أنا هواي شايف صور هسه ما موجودة، هذول اشتروها مثلا الأجانب. يعني شجرة القتيلة ما موجودة بالعراق، أخذها واحد أجنبي أمريكي. وين هذا الأمريكي؟ بيوم كان قاعد عنده يعرف أهمية اللوحة الآن، هل يفكر بيها يرجعها للعراق؟ يعني أكو هواية أرشيف رايح ضايع مختفي عندنا بسبب هذا مع الأسف